بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التين مكية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والتين والزيتون والزيتون والتين والزيتون وطور سينين سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه या गुन्ना करेंगे मीम पर ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات इस्लाम को स्वाद में मिलाएंगे وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين इस बा को दाल में मिलाएंगे بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم.